السلام عليكم، واش راكم البنات؟ واش راكم الزينات يا احلى متتبعات؟ جبت لكم كاطو حلو كيما نتوما يا الجوزات نتاعي. الحلوة تاع اليوم راح تنجح معاك باول تجربه وبطريقة سهلة وبسيطة، والنتيجة تاعها خرافية اكثر من رائعة. تبعوا معايا الفيديو برك الاخر راح تعرفوا واش هو السر اللي راح يخليها هشيشه وبنينه كيما نتوما. نجيبوا 125 زبدة، نزيدوا عليهم عظمه، نزيدوا زوج مغارف سكر، السكر اللي متوفر عندك، سكر glace ولا سكر حبيبات. وهنايا نزيد عليها la vanille، ونزيدوا عليهم غير هكا على راس المغرف برك كاكاو، ونبداو نخلطوا. هنا اللي ما عندهاش ال batteur تقدر تخلط كيما هكا، انا ما نكذبش عليكم انا بديت نخلط كيما هكا، mais بغيت نشوف النتيجة ليه ليه. جبت ال batteur وبديت نخلط، زدت عليها ربع مغارف تاع الزيت كيما راكم تشوفوا. تبعي الطريقة بخطوة بخطوة راح تنجح لك، نضمن لك. نجيب واش عندك مكسرات في الدار، عندك كاوكاو حمصية ورحيه وحطيه، عندك جلجلانيه، انا لهنا درت بين جلجلانيه والكاوكاو، وهذا هو السر اللي راح يخليها لك بنينه. وتزيدي عليها هنايا نص علبة تاع خميره الكاطو، واحد الريحة هذيك يا البنات تاع المكسرات وتاع الفارينه المحمصه هذيك، واحد الريحة. هنا نبداو نخلطو كيما هكا بيدينا برك، نحيو علينا ال batteur كيما تولي كريمة كشتوها. نبدا نزيد في الفارينه تاعي البنات. الفارينه هنا روحوا لها غير بشوية، زيدوا غير بشوية كيما راكم تشوفوا فيا، انا نزيد غير بشوية، وكل وحده والفارينه تاعها واش تحكم، ما نقدرش نقول لك المقدار قدوة. ها نزيد غير بشوية ونبدا نخلط. وزيد بما انه وقت الامتحانات هذا ما راح يسلكك، امنوني كنت جربوها والله، واحد الكاطو روعه روعه، ضربه في البنه. هكا نظن هذه اخر كمية، هاي لكم الحاجة اللي تحصلوا عليها. هنا شكلت كريات، كل كريه فيها 20 غرام. هنا نبداو نشكلوا في الجوزه تاعنا، ها لكم. هنا درت لكم بعدة طرق باش ما تتغيب لكمش البنات. ها هي لكم. تبعوا الاخر باش تشوفوا كيفاش راح هكا تبدا غير بالمغرف البنات برك، ماشي تضربوها حتى تقسموا العجينة، غير بشوية هكا تكون يدك خفيفة، ماشي الغش اللي في قلبك ترديه في العجينة، بشوية. وهذه هنايا باش تتوفري عليك الوقت. شوفي كيفاش درت انايا كيما هكا، حبه اقسميها على زوج وبداي تبروفيتي، تنقصي عليك الوقت وزيد ديري حبه في رمشة عين. هاي ليكم. غير بديل هذاك تاع المغرف برك، ماشي جوزه البنات. شوفوا لي هكا، ونزيدوا لهذاك الخط هكا بالموس، نقسموها بالموس، جوزه محطوطة. هاي ليكم، ركزوا مليح. هنا هكا راح تخرج لكم واحد 25 حبه البنات. هنا بعد ما طابت لي طايبه، شوفوا الشكل تاعها يهبل. تحبوا تخليوها باللون الذهبي كيما هكا، تحبوا تحمروها كيما البلاطو هذا كيما راكم تشوفوا فيه. انا دارت لي هنايا كيما قلت لكم 25 حبه، راح نبدا نلصق فيهم. راح نهز حبه ولا زوج حبات، نهزو زوج حبات من هذه الحبة ونزيدو لهم. انا زدت لهم هنا النسلي مخدوم في المنزل، وانتيا تحبي ديري معجون، تحبي واش تحبي ديري واش عندك، تحبي حتى ديري عسل، وزيدي شوية كاوكاو محمص ولا باش ما يعطيكش الحلاوة بزاف، مع شوية كاكاو باش يعطيك الحلاوة معتدلة. هكا نبدا. نلصق فيهم البنات كما راكم تشوفوا. جربوها والله ما تندموا. ما تنسونيش ب like واشتراك وتعليق حلو كيما نتوما. نتمنى تجربوا الوصفة تاعي، الوصفة هذه، وتعطوني رايكم في التعليقات. هذه هكا راح نكمل الكمية كامل ونخليها لكم في طبق التقديم. شوفوا البنات ماشي جوزه، وزيد بنينه وخفيفة، ياكلها الكبير والصغير ويحبوها الولاد الصغار. هنا راح نقسمها قدامكم، راح تشوفوها. هاي ليكم، شوفوا كيفاش وتذوب البنات. شوف تتفتت البنات، تتفتت قبل ما تذوب، قبل ما تلحق لفمك. تسلل سيدي الحكم. بالصحة والراحة، وانتظروني في فيديوهات قادمة. سلام.